يقبرني جمالك. مش هالقد، ما تزيدها انت. يلا. هو عنده محل بده يفتحه، محل سناك، ولكن ما عنده اي شيء من التجهيزات. قرب يا معلم. اي قطعة ب1000 ليرة. قطعة ب1000 ليرة. مدام تفضلي، مبروك. ولا عالبال، الجمعة 9:30 المساء على الجديد.